انا اقول لك على حاجه، انا زمان كنت امشي كده الاقي بنوته صغيره كده، دي انغام، دي شيرين عبد الوهاب، كان معايا دفعتي عمرو دياب، يعني كان الجيل بتاعي، نقعد احنا عندنا حاجه اسمها على سلم المعهد، يعني حتى عاملين احنا موقع اسمه على سلم المعهد، وبنعمل في رمضان سحور اسمه على سلم المعهد، بنجيب السحور ونتجمع كلنا على سلم المعهد، خريجين، نجوم مش نجوم، عمال، اساتذه، نتقابل كلنا اخر سحور حضروا 650 واحد على سلم المعهد. فدي ذكرياتنا. كنت تقعد انت وعمرو دياب على سلم المعهد بقى ايه؟ كنا لسه بقى بنبدا ونقعد بقى احلامنا. بس اقول لك جمله قالها لي زمان، مره بقول له ايه، ما تيجي يا عمرو نروح مشوار كده، يعني نروح نقعد في حته كده. فقال لي لا. قلت له ليه؟ قال لي لازم الناس تتعب عشان تشوفني. قلت له ياه يا عمرو، هو انت من زمان كده؟ قال لي حد يعرفك؟ دي جمله ان جدا واحنا طلبه. قلت له يعني لسه ما طلعش، مش قلبه ده بقى، ما طلعش شريط، ما عملش، احنا مين وعايز الناس تتعب؟ قال لي إن انت عارف انا لو قعدت على قهوه. قلت له قال لي الناس بجنيه يخش هذا؟ اقول لك انا قعدت مع عمرو دياب، انا شفتك خلاص، مش هيروح لك في حته، مش هيدور عليك، مش هيطلع لك تذكره، لازم الناس تبذل مجهود عشان تشوف النجم اللي هي عايزاه. ياه يا عمرو، بس انت مش نجم. قال لي هبقى نجم. قال لي هبقى نجم. ولذلك انا احترم جدا، وقد كان، وقد احترم كان جدا ذكاء، هو اشتغل على نفسه لان هو ذكي جدا جدا. ايوه بس في ناس كتيره برضو قعدت على القهاوي وبقت نجوم على فكره، يعني يعني مع كامل الاحترام لعمرو دياب، مش قاعده بس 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 ده هو كان شايف نفسه كده في المكان ده. عايز اقول لك بقى، لما بنعمل السحور بتاع سلم المعهد، مره لقيت محمود عبد المغني سرح كده مني، لقيته عمال يسمع الادوار اللي كان بيعملها، دخل القاعات وبدا يمثل بقى هاملت واوديب وبتاع، يا محمود قال لي سيبني، وعمال يكلم الحيطه. مره لقيت صفاء التوخي بتعيط، يا صفاء قالت لي انا ذكرياتي هنا، انا ذكرياتي في الحته دي، انا كنت بقعد هنا ومش عارف ايه. فدي ذكرياتنا. انتوا كمان دراستكم ممتعه، يعني هي دراسه الفنون عامه ممتعه. استاذ منى احنا حلمنا، قعدنا على السلم ده وحلمنا. انا شاهد على طلبه، شاهد على طلبه كانوا جايين يعني من الارياف او من المحافظات، وهم بيقولوا ياه، تفتكر احنا في يوم من الايام ممكن نطلع كده ولو مشهد؟ بقوا نجوم، بقوا نجوم.